السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم نادية مريم. البنات اليوم غنديكم معايا لواحد الجولة البنات فين ما تندور تنديكم معايا ونوريكم الحميزات والحوايج اللي تيبغيو العيالات والنساء وصريبيت الرجال. واليوم البنات غنديكم معايا الاكسبير اللي تيتواجد في واحد البايز اللي قريب لي انا. واليوم البنات بغيت نديكم ليه بحكم دابا قرب راس العام وحاطين فيه الجديد، وقلت علاش البنات ما نديكمش معايا. البنات ما تنساوش ديروا لايك ابوني وتفعلوا الجرس وتخليوا واحد التعليق زوين وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش القناه ديالنا طلع ومازال نعطيوكم المزيد ونزيدكم معلومات. واللي عنده شي سؤال مرحبا والف مرحبا. دابا على بركه الله هنا البنات حنا وصلنا دابا كما تشوفوا. هذا هو هنا البنات دخلنا. تمتعوا لي عويناتكم مزيان، غير تدخلوا غتحيروا البنات. هنا البنات بديت ليكم بالماكينه الصابون بحكم اني تنسميها زبيده. بنات هنا الاثمنه مختلفه والماركات مختلفين حتى همايا والكولور اللي بغيتي والوزن. بنات هاد الاكسبير محل كبير وفيه بزاف، ولكن انا خديت لكم غير بعض اللقطات حيت بحكم عامر بالناس فين ما تتبان لي شي بلاصه خاويه تنقول علاش ما نشاركش البنات مع هنا. البنات حتى هما ماكينه الصابون غير هادوك اللي تيتهزوا البيبان ديالهم من الفوق كما تشوفوا. والاثمنه ديما مختلفه 350 400 500 ديال الاورو. هنا البنات فين تتحير العين بزاف. انتو هنا هادوك الفرنوات اللي تيتلصقوا يا في المارمو يا في اللي تتكون كويزينه امريكان، زوينين وباثمنه مناسبه البنات كما تشوفوا. هذا السيل ديالو في الكحل. هنا البنات هذا في البيج اللي داير الثمن ديالو 190 اورو. هذا اللي داير 470 ديال الاورو، جايبه فوت من 90,000 ريال. ولكن هادو هما اللي ولاو دابا. هادو ديال الاونيكس ديجا كاينين، مي ديال الجاجه هما اللي ولاو دابا على مود، دارجين على الموضه كما تشوفوا. حنا بالانواع فهمتوا كما هادو 4 الكوانن اللي داير الثمن ديالهم 169. هنا تاني هذا اللي فيه 6 الفرنوات داير 500 ديال الاورو كما تشوفوا. هذا داير 280 ديال الاورو. ديما البنات هذيك 99 سنتيمتر هي تقريبا اورو. هنا هذا داير 250. هنا الفرنوات البنات كما تشوفوا. هذا السيل ديالو في الابيض اللي داير 260 ديال الاورو. وهنا الفرنوات البنات اللي تيكونوا مع بيانو كولتورا اللي الاثمنه ديالهم مختلفه تما كله لي ماركه لا مارك ديبندي لا مارك والاثمنه. هذا داير 700 ديال الاورو. كاين ديال 340 389 363 400. دايرين تخفيض بحال دابا هاد الثلاجه دايرين فيها التخفيض. هادي البنات هاد الثلاجه دايره 3 مليون ونص. هنا هادو الكونجيلاتورات حتى هما الاثمنه ديالهم مختلفه على حسب الحجم كما تشوفوا. هنا تاني هادو الثلاجات اللي تيلصقوا في الموبل كما تشوفوا. هادو السخان، هادو بنات السخان. هنايا هادو المنطق ديال اللي تسخنوا بالضوء كما تشوفوا.
هادو كلهم تيسخنوا بالضوء. وهنا البنات بحكم قربنا طالي دايرين هاد الشموع. هنا البنات الشجره ديال بابا نويل وبابا نتالي، وهنا بلاصه الاواني كما تشوفوا كل ستيل حاطين منه باش حتى لا عجبتك شي حاجه يجبدوا لك الكرتونه ديالها. هنا البنات كما تشوفوا الفيزان بالنواع. كما تشوفوا هنا بلاصه العواشق تاني كله ستيل ديال البنات. بنات هنا تدخلوا تحيروا ما تعرفوش اشنو باغيين تاخذوا، حيت كاينين انواع واشكال بزاف، ماشي غير شكل واحد، اشكال بزاف وتتحير العين اش تاخذ. كما تشوفوا راه كتير الاشكال. هنا ثاني الطباصل بالاشكال كما شفتوا. انتي ستيل اللي عجبك تقولي لي ونمشيو يجيبوه لك من الديبو ديالهم. كما تشوفوا هنا هادو ديال الشليط. هنا ثاني ستيلات بالاحمر بالكري بالخضر، اللون اللي ما غاب، اللون اللي ما كاينش تلقايه في هاد البلاصه. هادشي الديكوراسيون ديال بابا ناتالي ديال راس العام. كما تشوفوا البنات هنا البنات العجانات البريسات مونيكسات الفورنوات. هنا العجانه البنات دايره 370 ديال الاورو كما تشوفوا. هنا ميكروند وفران. هنا البنات المقارج ديال الضوء اللي طيب الماء. هنا البنات الفريتورات، يعني هذوك اللي تيديروا الفريت. وهنا ثاني الحمر اللي ولا هو اللي دارج، هادوك ديال دوك اللي صفرا وزرقاء ديال البيتزا، وهادو ديال القليه تيديروا القليه البنات كما تشوفوا. هنا البنات ثاني قلت لكم كاع الالوان كاينين والاثمنه تختلف. هادو ديال شباكيه ولا باسطه. كما تشوفوا البخارات اللي تيصايبوا الجيلاتو، العجانات، الميزان، ديك الميزانات تاني بالانواع. هادو العجانات تاني واحد الباط اخر فيه العجانات كما تشوفوا بالانواع وباثمنه مختلفه. هانتوما البنات هادي دايرين فيها التخفيض 25%. هنا البنات كما تشوفوا ثاني طراب ديال كهربائي. هنا البنات بلاصه شوارات. البنات هاد البلاصه راه كبيره، ولكن بحكم ضيق الوقت والناس كاينين ناس بزاف يعني تنختار البلاصه اللي تكون خاويه ونفيلمي لكم. بلاصه التلفازات كانوا عامرين، وبلاصه بلاصه الكمبيوترات التليفونات كانوا عامرين البنات. ما قدرش بحكم الناس كاينين. الا تشوفوا لقيت الفيديو فيه بزاف ديال الناس ونقصته. نتمنى تعجبكم. هنا بنات ماكينات ديال حسانه.
البنات لي ديكورات رائعين اللي حمقوني بالارجنتي. البنات غنشارك معكم المشتريات ديالي بحكم ما لقيتش الخضره. البنات راك عارفيني مع الخضر. خديت هذه ديال البانكيك وخديت لبنتي هذه، وخديت ليها كمبيوتر كما تشوفوا لينوفو. خديت كمبيوتر بحكم البنات كي عندي بنتي دابا ما مدرسه ساده ولاو دايرين ليهم قرايه عن بعد، والتليفون ما خدامش بحكم بنتي تتقرا اولى اعدادي. قررت انني نشري ليها بيسي كما تشوفوا. شريت ليها بيسي. نتمنى يعجبكم. ما تنساوش ديروا لايك ابوني وتفعلوا الجرس وتخلوا واحد التعليق زوين. مع السلامه، فيديو مقبل باذن الله.